الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى محمد ما شاء الله. الله يفتح عليك. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا توصل حالك واتقوا الله عليك. واتقوا الله وأنفقوا في سبيل الله الله يسترها معاه. الله يسترها معاه. اللهم زيدك من عند الله. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة المحسنين
ما شاء الله. يا شيخ ربنا يصلح حالك. يا رب. الله يفتح عليك. وأتموا الحج والعمرة تعليق. اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا يزيد. امين يا رب. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي تعليق. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك عليك يا محمد. ربنا يفتح عليك. ما شاء الله. وصل حالك يا رب. وصل حالك. طول معاك طريق. الله الله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية نعم. الله يفتح عليك. ففدية من صيام زيد الله يزيدك زيد. ففدية من صيام أو صدقة أو نسك عليك الله. نعم نعم يا سيدي. طول معاك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي تعليق. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك 10 كاملة تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام
يبارك فيك يا رب ويقويك. ربنا يسترها معاك بطريقك يا رب. امين يا مولانا يا رب الله العالمين. يبكي عليك. امين يا رب العالمين. ربنا يبكي عليك. اللهم استرها معاك. الله يرضى عليك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم وسبعة إذا رجعتم وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة تلك عشرة كاملة وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله. عليك يا عم الشيخ محمد. الله يا ابو سمير. الله الله يقويك. لا ما شاء الله. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. اللهم انك ربنا يا رب. ربنا يا رب. يبكي عليك. عنا الغلاء والوباء يا رب. الحج أشهر معلومات جمعا يا ابو احمد. الحج أشهر الله يرزقك رضا الوالدين. رضا الوالدين والله يا سيدي. الحج أشهر معلومات. تعليق. الله الله يزيدك من فضل. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه
وما تفعلوا من خير يعلمه الله. الحج أشهر معلومات الحج أشهر معلومات صدرك يا ابو واتقون يا أولي الألباب واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله. الحج أشهر معلومات الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه محمد الله يرضى عليك وربنا يصلح حالك يا رب ان شاء الله. أكيد أكيد ربنا يفتح عليك. بكرة في حدود جامعة يا سيدنا أنت المدارس تعالى منك يا سيدي ماشي وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم
عليك يا احمد. الله يزيدك يا فضل. ربنا يصلح حالك يا رب. الله يزيدك يا فضل. فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس عفوك ورضاك يا رب عنا يا رب. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله العظيم الذنب العظيم. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله الله يرضى عليك. عليك يا احمد. ربنا يسترها معاك. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. الله يزيدك. زيد يا ابو احمد. شيخ محمد زيد يا ابن الله يزيدك ويرضى عليك. الله يفتح عليك. ومنهم من يقول ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله واذكروا الله في أيام معدودات واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله فمن واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون صدق الله العظيم الفاتحة حقا واتقوا الله